نريد نسوي فطور. شنو الشي المشتهي على الفطور؟ كنتاكي. وبعد؟ شيخ محشي. شيخ محشي؟ زين. وبندي. زين. وبيتزا. ايه، كلنا تريدين اليوم؟ مو بس هيك، يسووا مليون حكي وبوتياتات. كمل. وتمن ومرق وتشريب نوتيلا. ايه، وبعد؟ هاي بالليل نحلي بيها، كمل. لا، هسه. ايه، تريد لبن وياها شرب؟ ما احب اللبن، ايش عندي؟ بيبسي؟ قوطية بيبسي. زين. وبطل بيبسي انا اشربه وانت ايه. تشربه. بصل؟ شو اسوي بالبصل؟